اليوم راح نحكي عن الميلانوما. الميلانوما هي الحقيقة من سرطانات الجلد أقل انتشارا من السرطانات الثانية اللي مثل سكويما سيل كارسينوما والبيزل سيل كارسينوما، لكن هي اللي بتسبب حدوث أكثر الوفيات عند مرضى سرطانات الجلد بسبب تعرض للألترا فايولت لايت، ويعني كثرة انتشار كمان التانينج بيدز اللي صارت بأمريكا. عم نشوفوا كل ما عم نشوف حالات أكثر من الميلانوما خاصة عند المرضى الصغار في العمر. فاليوم بدنا نركز يعني محاضرتنا بشكل أساسي على إنه نعرف أو نفهم الأونكوجينيك ميوتيشن اللي اكتشفوها بالميلانوما، وكيف أثرت الأونكوجينيك ميوتيشن على العلاجات اللي عم نختارها في معالجة مرضى الميلانوما. كيف المعالجة طبعا بتبلش بالجراحة، بس بعدين تحتي المعالجة للأدجوفنت تريتمنت، أو في حالة الميلانوما اللي عندهم المرضى اللي عندهم انتقالات كمان كيف هدول المرضى ممكن يتعالجوا. أنا بحب دائما هيك سلط شوي ضوء على التاريخ، بحس إنه الواحد لما بيدرس تاريخ ممكن يعرف شو اللي صار وشو اللي راح يصير، ممكن يقدر يعني يتنبأ بالتطور اللي راح يصير في المستقبل. فالميلانوما منه مرض جديد، بعام 500 قبل الميلاد على زمن الطبيب اليوناني هيبوكريتس. كان سجل في كتاباته ملاحظات عن مريض عنده ميلانوما، والكلمة الميلانوما جاية من الكلمة اليونانية ميلاس and oma، ميلاس meaning dark أو oma meaning tumor. بالإضافة للدراسات اللي شفناها عند الأطباء اليونانيين اللي منهم هيبوكريتس وواحد ثاني اسمه روفس أوف يوفيسس، كمان اكتشفوا بالبيرو هياكل عظمية شافوا عندها انتقالات سرطانية من الميلانوما، وهيدي تقريبا بتعود ل 400 أو السنة 400 قبل الميلاد، يعني تقريبا عمر هالهياكل العظمية 2400. هون كمان هيك ملخص عن يعني التاريخ وكيف تقدمت. طبعا ما بنعرف كثير شو صار بعد يعني هيبوكريتس، بس بعام 1787 أحد الدكاترة اسمه هانتر كان من أول الدكاترة اللي قدروا يستأصلوا سرطان الميلانوما من أحد المرضى. وهون يعني ما رح أقعد أقراهم كلهم، بس رح أسلط الضوء على عدة يعني شغلات مهمة، اللي هي مثلا بعام 1956 طبيب اسمه لانكستر ربط حدوث الميلانوما بالتعرض للأشعة الشمسية. يعني كل هالسنين هيدا ما كانوا عارفين بالضبط شو اللي عم يسبب الميلانوما لعام 1956 لما هذا الطبيب لاحظ إنه الميلانوما بتزيد حدوثها عند الأشخاص اللي بيتعرضوا بشكل مستمر للأشعة الشمسية. بعد هيدا في أحد الأطباء التشريح المرضي اسمه كلارك عمل نوع من السيستم اللي بيربط يعني الستيج تبع الميلانوما مع الإنذار والتطور اللي بصير عند المريض. ولفترة كتير طويلة كنا عم نستخدم شيء اسمه الكلارك ليفل، حتى يعني لما عم بتقرا القزعة المرضية للمريض. بس الحقيقة النظام الجديد للستيجينج AJ CC 8 edition تقريبا الكلارك ليفل ما عاد يستخدم، وصار تركيز بشكل أساسي على بريسلو. بعام 1976 بريسلو اللي هو طبيب تشريح مرضي من جامعة جورج واشنطن كمان عمل سيستم بيربط بين الدبث أو العمق اللي الميلانوما موجودة في الجلد ومع الإنذار المريض. 1975
كان أول مرة بيصمموا دواء الديكاربازين اللي لحد هلا يعني عم يستخدموه في معالجة الأشخاص اللي عندهم ستيج 4 ميلانوما. بال 84 اكتشفوا ال NRAS mutation. بعدين بال 1992 الانترلوكين 2 اللي هو واحد من السيتوكينز كان استخدم لمعالجة المرضى اللي عندهم ستيج 4، وكان في نسبة شفاء 5%. بس الانترلوكين 2 دواء كثير له تأثيرات جانبية شديدة، وبيؤدي لحدوث تقريبا شيء بيشبه الصدمة، يعني shock kind of circulatory shock للمرضى، بشكل انه كثير في مراكز محدودة اللي عم تعطيها الدواء او لسه عم تعطي، ما بعرف اذا اسمعتهم، بس مراكز كثير محدودة انه المريض لازم ينحط بالعناية المشددة. وبال 2002 تقريبا اكتشفوا البيراف ميوتيشن بعدة أنواع من الأمراض السرطانية including الميلانوما. و2011 كان يعني الأبروفل للأدوية اللي عملت ضجة كبيرة وتأثير كثير مهم بمعالجة أمراض اللي عندهم ميلانوما. أبروفل أوف فيميورافينيب وابيلومواب اللي هن الاميونوثيرابي والبيراف انهبيتورز. بس هيك مراجعة سريعة للطبقات الجلدية المختلفة. مثل ما بتعرفوا في بالجلد 3 طبقات: الإبيديرمس، الديرمس، والهايبوديرمس. الخلايا الميلانوسايت تقريبا مركزة بالشيء اللي اسمه البيسل لاير من الإبيديرمس، وهي اللي بتنتج هي الخلايا الميلانوسايت المركزة بالبيسل لاير of the epidermis. وكمان بتتواجد الحقيقة مو بس يعني بالجلد، بتتواجد بمناطق ثانية including القزحية في العين، الأذن الداخلية، هذه أنا ما الحقيقة بعرفها. الفاجينال ابيثيليوم بالخلايا بالسحايا وبالعظام وبالقلب كمان. مثل ما بتعرفون الميلانوسايت هي اللي بتنتج الصباغ اللي اسمه ميلانين المسؤول عن لون الجلد، وتقريبا هو يعني بشكل اساسي الوظيفه الاساسيه للميلانوسايت انتاج الميلانين اللي بيحمي الجلد من ضرر الاشعه الشمسيه، بشكل اساسي الاشعه فوق البنفسجيه. فمثل ما كلنا بنعرف الأسباب الأساسية أو السبب الأساسي لحدوث الميلانوما عند معظم يمكن أكثر من 90-95% من الأشخاص هو التعرض للأشعة فوق البنفسجية بشكل دائم وبشكل مستمر. لكن في مجموعة من الحالات شافوا إنه ممكن تكون وراثية عند أشخاص عندهم شيء اسمه dysplastic nevus syndrome بحل متلازمة هيدي. المرضى بيكون عندهم ميوتيشن بجين معروف باسم CDKN2A. أنا الحقيقة يعني ولا مرة شفت هيك حالة، بس إنه هذه مذكورة. again التعرض للأشعة فوق البنفسجية بيؤدي لأذى للDNA بخلايا الميلانوسايت أو طفرات مختلفة بتحدث بهالخلايا هيدي، اللي بالتالي بتؤدي إلى حدوث سرطان أو الميلانوما. من أكثر أنواع الطفرات اللي بتحدث هو بالبيراف جين، تقريبا بين 40 ل 50% من الحالات بنلاقي عندهم هذا الكيوتينيوس ميلانوما، بنلاقي عندهم طفرة بالبيراف جين. بس مو بس هو الجين الوحيد اللي بتصير فيه طفرات، جينات مختلفة including the tumor suppressor gene مثل ال NF1 TP53 مثل ما قلنا CDKN2A، حتى يعني بالمرضى اللي ما عندهم المتلازمة الوراثية. فبصير في طفرات جينية كثيرة بهالمرض بالذات هذا، اللي خلاه هو يعني مثل المرتع الأساسي لدراسة الإميونوثيرابي
وأول ما بلشت الإميونوثيرابي تستخدم الحقيقة كانت عم تستخدم بشكل كتير ضخم أو بشكل بدائي بالمرضى اللي عندهم ميلانوما. مثل ما قلت يعني هو سرطانات الجلدية أغلبها بتكون بيسل سيل كارسينوما وبتكون سيل كارسينوما. سرطانات أو عفوا أطباء الجلدية هون بأمريكا شغالين كثير. بتحدث تقريبا يعني every other patient، كل مريض والتاني بشوفه أنا يعني بلاقي عنده نوع من أنواع السرطانات الجلدية، وهدول بأغلب الحالات يعني أو تقريبا كل الحالات اللي بيتعالجوا عند أطباء الجلدية. مثل ما قلنا بنسبة ضئيلة من هالسرطانات هي اللي بصير عندهم ميلانوما. تقريبا بيقولوا لك في 200,000 حالة تشخصت بالعالم و46,000 حالة موت بسبب الميلانوما صارت. بالولايات المتحدة بشكل خاص 80,000 حالة بتتشخص سنويا، وتقريبا 9,000 عم يموتوا من يعني من انتشارات الميلانوما. سبب ازدياد أو سبب ازدياد حدوث الميلانوما بشكل أساسي هو الموضة الدارجة، لأنه التعرض للأشعة الشمسية واكتساب اللون البرونزي لفترة كتير طويلة. يمكن بالألفينات يعني بالألفين أو هيدا انتشرت هدول اللي بيسموهم تانينج باتس. بس هلا بعد ما ربطوا إنه سرطانات الجلد يعني لها علاقة كمان بالتعرض للأشعة فوق البنفسجية اللي بتصير بالتانينج باتس، قل يعني نسبة انتشار هالحالات هاي. معظم الميلانوما بتبلش من مول اللي طبعا بصير في تغيرات فيها عبر الزمن، التغيرات اللي بسموها ABCD. المول بتكبر، بيتغير لونها، بتصير حوافها غير نظامية، أو أحيانا بتلاقي اللون تبعها يا أما بيروح، بيصير أقل يعني يعني الداركنس تبعها بيقل أو بتصير أفتح. طيب هلا مثل كل يعني السرطانات الميلانوما كمان بيعطوها staging system اللي بيستخدم ال TNM، T for tumor, N for lymph nodes وال M for distant metastasis. ال T stages بيستخدم بشكل أساسي لشيء اسمه البريسلو depth. مثل ما قلت في بداية المحاضرة، ألكسندر بريسلو كان طبيب تشريح مرضي بجامعة جورج واشنطن، اللي لاحظ إنه في علاقة بين invasion of melanoma into the skin layers وبين الإنذار للمريض اللي عنده الميلانوما. فقسموا ل 4 different stages. T1 اللي هو أقل من 1 ملم، T2 بين 1 to 2 ملم، T3 2 to 4 ملم، أو T4 أكثر من 4 ملم. إذا تتذكروا بالبداية يعني شفنا كيف الخلايا أو الطبقات الجلدية المختلفة بتكسر فيها الأوعية الدموية واللمفاوية، طبعا بالديرمس والسبديرمس. فكل ما كان الانفيجن أكبر كل ما كان احتمال الانتشار للعقد اللمفاوية أكثر. الكلارك ليفل يعني الحقيقة ما في داعي عملوا أي نوع من المراجعة، كان لفترة قريبة يستخدم بس هلا تقريبا بطل استخدامه في قراءة الخزعة لمريض الميلانوما. بالنسبة للليمف نودز كمان تقسم إلى N1 N2 N3 حسب كم عقدة لمفية فيها انتقالات. فإذا كانت يعني عقدة لمفية واحدة فيها نوع انتقالات بيقولوا N1. إذا كان 2 ل 3 عقد لمفية بيكون N2،
وN3 لما بيكون أكثر من 4 عقد لمفية، وكل وحدة كمان تقسم يعني حسب إذا يعني اكتشاف الانتقالات للعقد اللمفية كان عن طريق كلينيكالي ولا عن طريق السنتينل لمف نود. بالنسبة للانتقالات البعيدة للميلانوما تقسم إلى M1A, M1B, M1C and M1D. ال M1A اللي هي لما بتكون الميلانوما بيسموها يعني يا اما بمناطق اخرى من الجلد او بالعضلات او بعقد لمفيه غير يعني المنطقه اللي اكتشفت فيها الميلانوما في البدايه. ال M1B اذا الانتقالات اكتشفت بالرئه. ال M1C انتقالات مكتشفه بمناطق اخرى بالجسم غير الجهاز العصبي. وطبعا ال M1D لما بتكون الميلانوما وصلت للجهاز العصبي بشكل خاص للدماغ. أهمية يعني الستيجنج سيستم هو المرضى كان يعني based on their staging طبعا رح تحدد نوعية المعالجة اللي رح تقدمها لها المريض، والإنذار طبعا بيختلف based on the staging system. يعني الواحد بس مشان يتذكروا بسهولة من stage 1 to stage 4. stage 1 لما بتكون melanoma in situ، بعدها بالطبقات كتير سطحية من الجلد. الستيج 1 يعني basically melanoma T1 any يعني T1 is considered to be stage 1 طبعا بدون أي انتقال للعقد اللمفية. الميلانوما بعدها بالطبقات السطحية من الجلد. stage 2 بتكون شوي دخلت أكثر into the epidermis. but it's still ما في انتشار للعقد اللمفية. stage 3 أي انتقالات لمفاوية للعقد اللمفاوية رح يعتبر stage 3. وهذا whether it's يعني detected على clinical exam أو بالsentinel lymph node. stage 4 طبعا لما الميلانوما انتشرت لأماكن أخرى من الجسم. فالمعالجة كان يعني السيستم نفسه هذا الواحد بفكر بمعالجة السوليد تيومرز، إنه الجراحة لها دور كبير بمعالجة مرضى الميلانوما اللي بيسموه wide surgical excision with يعني with surgical margins. فبالنسبة فالsurgical margins كتير مهمة، يعني الحصول على منطقة من الجلد الصحيح اللي منه involved بالميلانوما، وكمية يعني هذه الديامترز تبعه كتير مهم. فبالنسبة مثلا للإنسايتو ميلانوما surgical margins بتكون نص سنتيمتر. إذا الميلانوما أقل من 2 ملم 1 centimeter is needed for surgical margins. وإذا أكثر من 2 ملم surgical margins لازم تكون أكبر 2 centimeters. يعني طبعا هذا يعني منطقي إنه كل ما كانت يعني الميلانوما صار في invasion أكثر معناتها في احتمال إنه يكون depth of invasion صعب إنك تحدده إلا إذا أخذت كمية كافية من الجلد خلال العملية الجراحية. طيب هلا هذا بالنسبة للمعالجة للميلانوما بالجلد. بس بالنسبة للسنتينل ليمف نود إما بتحدد إنه لازم المريض يخضع ل sentinel lymph node biopsy. ال NCCN guideline بتقول لك إنه sentinel lymph node لازم يعني تنعمل للمرضى اللي عندهم ميلانوما أكثر من 1 ملم in size، أو إذا بين ال 0.67 لل 1 ملم thickness، وعندهم يعني شغلات ثانية صايرة بالميلانوما اللي بتعطيك فكرة على إنه احتمال الانتقالات تكون أكبر للليمف نودز اللي هي الألسريشن والهاي ميتوتيك ريت.
طبعا معظم هدول السنتينل ليمف نود بايوبسي لازم تصير يعني الطبيب الجراح لازم يكون أخصائي oncology or surgical oncologist who is trained يعني in doing sentinel lymph node biopsy for such patients. هلا إذا المريض صار عمل sentinel lymph node biopsy واكتشفت إنه إيه بالفعل في نوع من الانتقالات للعقد اللمفاوية. شو الخطوة الثانية؟ كان من قبل المعالجة لازم يعني المريض لازم يخضع ل شيء اسمه استئصال كامل للعقد اللمفية. خلينا نقول مثلا الميلانوما كانت على الذراع، اكتشفوا sentinel lymph node biopsy بالعقد اللمفاوية تحت الذراع بالاكسلري lymph node. فكانت يعني next step would be إنه المريض لازم يخضع لتجريف كامل للعقد اللمفاوية تحت الذراع. حتى عملوا هاي الدراسة اسمها ال MSL2 study. بهالدراسة هيدي أخذوا مرضى اللي عندهم ميلانوما وعندهم يعني sentinel lymph node biopsy. again هيدي يعني بشكل خاص للمرضى اللي عندهم انتقالات للعقد اللمفية واكتشفت بس يعني microscopically بالlymph node biopsy not clinically. أخذوا هالمرضى هيدا تقريبا كانت دراسة كبيرة، كان عندهم تقريبا 1900 مريض ووزعوهم لمجموعتين. مجموعة تقريبا 971 مريض عملوا لهم تجريف كامل للعقد اللمفية، والمجموعة الثانية قالوا خلونا يعني to watch them يعني الأوبزرفيشن كانت عن طريق إنه بيحصلوا على ultrasound periodically. فلقوا إنه الحقيقة ما كان في فرق بين المرضى اللي عملوا لهم تجريف كامل للعقد اللمفية وبين المرضى اللي underwent observation only. فبناء على هالدراسة هيدي ال NCCN guidelines بتقول لك هلا إنه إذا مريض عنده small metastasis to sentinel lymph node ما في داعي إنك تعمل له axillary lymph node dissection، خاصة إنه هدول المرضى بالأخير راح ياخذوا adjuvant therapy. فبهالطريقة هيدي طبعا يعني المريض بيتجنب حدوث الوزمة اللمفاوية اللي بتصير لما بيخضع ل complete axillary lymph node dissection or any other lymph node dissection. الحقيقة هيدا تجاوزوا radiation therapy نادر ما نشوف استخدامه بشكل أساسي بالانتقالات، خاصة بالانتقالات للدماغ. طيب هلا بس بالنسبة للمريض اللي خليني يعني ارجع احكي عن الليمف نود دايسكشن. اذا المريض sentinel lymph node ما في داعي تعمل له تجريف كامل، او اذا المريض اكتشفت وقت الفحصه انه بالفعل عنده ميتاستاسيس يعني تشوف عقد لمفيه متضخمه، هذا المريض لازم يخضع لتجريف العقد اللمفاويه كامل بيعتبروها ثيرابيوتيك. طيب هلا بعد ما يعني عم قدمنا المعالجه الاوليه للمريض، المعالجه الجراحيه، السؤال الثاني اللي انه المرضى اللي عندهم انتقالات للعقد اللمفاويه او المرضى اللي عندهم هاي ريسك فيتشرز مثلا ستيج 2 ميلانوما، عندهم تقرح بالليجن الاساسيه او عندهم ريجريشن او هيدا، شو ممكن نقدم لهم معالجة حتى نقص حدوث الانتقالات البعيدة في المستقبل. بالزمن الماضي يعني وحقيقة مو من زمان كثير، يمكن بقول يمكن 10 سنين أو هيدا، المعالجة الأساسية اللي كنا نستخدمها هي الانترفيرون. ارجع هون. بس مع تقدم العلوم وتقدم المعالجات صار في معالجات افضل بكثير من الانترفيرون اللي هي الاميونوثيرابي والتارجتد ثيرابي. مثل ما بتعرفوا الاميونو، هذا بس مراجعه سريعه لكيف الاميونوثيرابي وركس. الخلايا السرطانيه وهي عم تتطور بيكون في على سطح الخلايا شيء اسمه ال PD-1 receptors. ال PD-1 receptors لما بتجي خلية مثل التي سيلز
بدها تهاجم الكانسر سيلز بتتوقف بسبب وجود بي دي 1 اللي بيربط البي دي ال 1 وبيؤدي انه الخليه المناعيه تي سيلز غير قادره على مهاجمه الخليه السرطانيه. بالاضافه للبي دي ال 1 كمان في ريسبتور ثاني على سطح الخلايا المناعيه اللي هو السي تي ال اي 4 اللي بشكل الابي، الدواء اللي اسمه الابيلوماب او الارفوي هو اللي بيعمل يعني بيأثر على هالريسبتورز هايتي. فلما الخليه السرطانيه بتوقف الخلايا المناعيه من المهاجمه عن طريق هدول الريسبتورز، طبعا الخلايا السرطانيه بتتكاثر بشكل اكبر. فاذا طورنا دواء مثل ما فكروا يعني الناس او العلماء اللي اكتشفوا الادويه اللي تقدر تربط او تمنع الريسبتورز بي دي ال 1 من الربط مع التي سيل ريسبتورز البي دي 1، ممكن الخلايا المناعيه ترجع تتفعل وتؤدي وتقوم بمهمتها اللي هو التخلص من الخلايا السرطانيه. عن هالطريقه هيدا او عن طريق هالاكتشافات هيدي طورت ادويه مختلفه تدعى immunotherapy او check point inhibitors. اول واحد فيهم كان الابي او الارفوي اللي targets CTLA4. بعدين اجت ادويه ثانيه مثل البامبرو والنيفو والافيلوماب، يعني هدول الثانيين الحقيقه عملهم approved right now بالميلانوما، بس بشكل اساسي الابي والبامبرو والنيفو they are approved in melanoma بالadjuvant setting as well as the metastatic setting. So الادجuvant setting مثل ما قلت يعني من فتره مو كثير بعيده كانت الانترفيرون هو الدواء الاساسي اللي يستخدم بمعالجه المرضى اللي عندهم او بحاجه للادجuvant ثيرابي، يعني stage 3 in high risk stage 2 melanoma. و 2011 regulated interferon alpha was approved، بس ما بتهيألي هلا في حدا عم يستخدمه، حتى يمكن الشركه نفسها ما عاد عم تصنع هذا الدواء. السبب الاساسي انه الدواء ما كثير كان مرغوب فيه، لانه كان يعمل تاثيرات كثير جانبيه عند المرضى، كان عندهم احساس دائم بانه كانه عندهم فلو lasting for a whole year تقريبا. المريض كان لازم ينعطى الدواء لمده سنه كامله، وكان الكواليتي اوف لايف سيئه كثير مع الدواء هذا، تقريبا ما حد في استخدام له بالوقت الحالي. أول ما سمعنا عن الإبي بالأدجوفنت سيتنج كان بال 2016. طبعا كان في دراسات، بتذكر أنا كان عندي مريض كان عنده الحقيقة كان ميتاستاتيك ميلانوما، وكان بلشوا يستخدموا الإبي بهدول المرضى، وكان استجابته كانت الحقيقة كثير رائعة للمعالجة. بس بعد ما استخدموا الابي بالميتاستاتيك ديزيز وشافوا انه بالفعل بتشتغل بشكل كثير كويس، طبعا اخذوا الدواء وبلشوا يجربوه بالمرضى اللي عندهم هاي ريسك ستيج 3 ميلانوما. فاول الدراسات اللي نشرت بالنيو انجلاند جورنال اوف ميديسن بال 2016 اخذوا مرضى عندهم ستيج 3 ميلانوما، وكمان وزعوهم ل 2 جروبس. one groups عطوهم الابي، والجروب الثانيه كانت I think placebo. وشافوا بهالدراسه هذه انه المرضى اللي بياخذوا الابيلوماب بيصير عندهم تحسن بنسبه او احتمالات انهم يعيشوا بدون ما يكون في عندهم انتقالات بالمستقبل. بهي الدراسه بالذات الجرعه اللي استخدمت بالابي هي 10 ملغ بر كيلوغرام، واللي هي جرعه الحقيقه كثير عاليه. الجرعه المستخدمه حاليا للابي هي تقريبا 3 ملغ بر كيلوغرام. فنتيجه هالجرعه العاليه هي
كان في يعني نسبة حدوث التأثيرات الجانبية grade 3 side effects عند هالمرضى كانت نسبة كثير عالية تقريبا 42%، including 5 مرضى ماتوا نتيجة المعالجة. بس المهم انه هي الدراسه ادت لانه الابي يكون approved by the FDA ليستخدم في adjuvant setting for high risk melanoma. بعد الابي طوروا البامبرو كمان شافوا نتائج كثير يعني مبشره بمعالجه المرضى اللي عندهم metastatic melanoma، فاخذوه جربوه بالمرضى هاي يعني high risk patient stage 3 melanoma in a study called Keynote 054 which was also a randomized trial. أخذوا تقريبا 1000 مريض، وزعوا المرضى لمجموعتين، مجموعة عطوهم البامبرو والمجموعة الثانية بلاسيبو بنفس الطريقة اللي شفنا بالأبي، إنه هدول المرضى كمان صار عندهم نتائجهم أحسن من ناحية نقص أو يعني reduction of the recurrence and improvement in the disease-free survival. والشيء يعني الظريف بهالدراسة هيدي أو البامبرو بالذات مقارنة مع الأبي إنه نسبة حدوث التأثيرات الجانبية عند هالمرضى كانت أقل، هناك كانت 42% بالأبي، بينما بالبامبرو النسبة كانت يعني الجريد 3 سايد افكتس اوف البامبرو كانت تقريبا بحدود 14 ل 15%. الدراسة الثانية اللي كمان كانت تعتبر يعني highlighted study in the adjuvant setting for melanoma كانت checkmate 238 published in the New England Journal of Medicine ب 2017. بهي الدراسة أخذوا two groups of patients ووزعوهم مجموعة على النيفو والمجموعة الثانية على الأبي. شافوا إنه المجموعة اللي أخذت النيفو كانت نتائج عندها أحسن بالنسبة ل reduction in disease recurrence and disease-free survival. طبعاً التوكسيسيتي كانت also أقل من المجموعة اللي عندهم أبي اللي أخذوا الأبي. وهي المخططات البيانية تبع الدراستين التشيك ميت 238 المرضى اللي أخذوا نيفو هذا disease-free survival was close to 66% versus 53% بالمجموعة اللي أخذوا الأبي. الكينوت 054 اللي هي البامبرو versus placebo disease-free survival كان 71% مقارنة ب 53%. So نتيجة هالدراسات هيدي البامبرو والأبي والنيفو كلهم approved in the adjuvant setting for high risk stage 3 melanoma. المجموعة الثانية من المرضى اللي درسوا فيها الادجوانت تريتمنت هي المرضى اللي عندهم BRAF mutation وبالذات BRAF V600. مثل ما بتعرفوا البيراف هو أحد يعني الجين اللي موجود I think على كروموسوم 7 ومسؤول عن تكاثر الخلية والسرفايفل الخلية بيدخل بهذا الباثويز. مثل ما بتشوفوا هنا على هذا الباثوي في البيراف والميك on the same pathways. وبعد شوي رح نحكي انه شو بالاخير ليش فكروا انه يستخدمون two different inhibitors tyrosine kinase inhibitors بمعالجة الميتاستاتيك melanoma بشكل خاص. لأنه يعني two genes when they are activated or mutated can lead to cell proliferation
and by blocking يعني هالenzymes هيدي you can reduce the risk of cancer recurrence and also induce responses. في تقريبا هلا بالماركت 3 different types of BRAF inhibitors. عندك الvimorafenib, dabrafenib, and encorafenib. بالإضافة للBRAF inhibitors, MEK inhibitors also approved in conjunction مع الBRAF inhibitors بالpatients اللي عندهم melanoma. different MEK inhibitors اللي trametinib, cobimetinib, and pinimetinib, pilontinib. I think let's see عفوا بس رح امشي شوي لانه كان اوكي خلينا نسلط الضوء هون على هي الستادي اللي كمان published مثل ما انتم شايفين بالنيو انجلاند جورنال اوف ميديسن بال 2017 يعني تقريبا يعني between 2011 and 2018 a lot of studies published in the treatment of melanoma. فهي الستادي بالذات اسمها COMBI-AD. They used combination of dabrafenib مع trametinib stage 3 BRAF mutated melanoma. أخذوا 78 مريض had completely resected stage 3 melanoma وعندهم BRAF mutation again V600E or V600K. هذا لازم تركز عليه لأنه في أنواع أخرى للBRAF mutation اللي الBRAF inhibitors ما بيشتغلوا فيهم بشكل كتير كويس. فحطوا 2 groups من المرضى جروب أعطوهم dabrafenib at a dose of 150 mg twice daily مع trametinib مع الميك inhibitors 2 mg once daily. والجروب الثاني حطوهم على بلاسيبو. تابعوا هدول المرضى لمدة تقريبا 12 شهر وشافوا إنه المرضى اللي أخذوا combination من الdabrafenib مع trametinib كان عند نسبة حدوث الانتقالات عندهم أقل بكثير من المرضى اللي كانوا على بلاسيبو. تقريبا 58% من المرضى بعد 3 سنين تقريبا كان عندهم no evidence of disease recurrence مقارنة مع 39% من المرضى اللي كانوا على بلاسيبو. بس هالكومبينيشن هي الحقيقه عملنا سهله ابدا. المرضى بصير عندهم تاثيرات جانبيه مختلفه وبتضطر بكثير من الحالات انك يا اما تنقص الدوز او بالاخير بهي الدراسه بالذات عم يقولوا لنا انه تقريبا 26% من المرضى اضطروا انه يوقفوا بالكومبينيشن بسبب التاثيرات الجانبيه. Okay. So فبالنسبة again just to summarize again اللي حكينا عنه إنه بتبلش بمعالجة المريض جراحيا. المرضى اللي عندهم no evidence of metastatic disease تعمل wide surgical resection plus minus sentinel lymph node biopsy plus minus complete lymph node dissection. والمرضى اللي عندهم stage 3 بالذات melanoma or high risk stage some high risk stage 2 يعني currently stage 2 I would say إنه ما في داعي للadjuvant treatment but certain high risk group they sometimes offer يعني adjuvant treatment. والadjuvant treatment هي either immunotherapy or يعني BRAF inhibitors بالمرضى اللي عندهم BRAF mutation. بشكل عام يعني أنا بالبراكتس تبعي بفضل استخدم الإميونوثيرابي لأنه السايد إفكتس والتحمل يعني المريض للأدوية بيكون أحسن بكثير من الكومبينيشن of the BRAF inhibitors. بس في مرضى بيقول لك إذا عنده طبعا الBRAF V600 mutation بيفضل إنه ما ياخذ infusion يحطه على الأورال ثيرابي.
and I would say a lot of يعني الناس اللي أنا بشتغل معهم كمان بيستخدموا يعني نفس الشيء إنه بيستخدموا الimmunotherapy as adjuvant setting in the adjuvant setting أكثر من BRAF inhibitors combination. أي سؤال لحد هلا؟ No? لا تمام دكتورة تمام الله يعطيك العافية. أوكي. فهلا بننتقل لمعالجة الميتاستاتيك ميلانوما. مثل ما يمكن أنت يعني هلا شفت المعالجات بشكل أساسي هي الكيموثيرابي، targeted therapy والimmunoثيرابي. الميلانوما أنا لما درست يعني عن الميلانوما كانوا يدرسونا إنه الميلانوما resistant للمعالجة الكيميائية بشكل عام. يعني كثير قليل من الأدوية اللي بتشتغل بالميلانوما. أحد الأدوية اللي مثل ما شفنا اكتشف بال 1970 هو الديكاربازين. الريسبونس ريت فيه تقريبا 15% وبروجريشن فري سرفايفل كثير قصير يعني تقريبا شهرين أو أقل. والduration of response only 4 months. فيعني it's not a very effective drug. The oral form of dicarbazine, timidar or temozolomide, من خصائصه طبعا انه it can cross the blood-brain barriers. فبيشتغل بالمرضى اللي عندهم انتقالات دماغيه. بس تقريبا يعني المعالجه يعني نتائج المعالجه بالتيموزولومايد مشابهه للديكاربازين. في شيء اسمه البايوكيموثيرابي الحقيقه انا اول مره يعني استخدمتها بس يعني بعرف عنها اللي هي combination of interleukin مع interferon مع كيموثيرابي. side effects يعني كثير كبيره مع انه بكون في response rate بس side effects كثير ضخمه. نادر ما كان حدا يستخدم هالبروتوكول هذا. واخيرا الابراكسين. الابراكسين يمكن شوي احسن بالنسبه يعني نتائج المعالجه من الديكاربازين بس يعني مو احسن بكثير. هلا التارجت ثيرابي مثل ما قلت الميلانوما كانت من اول السرطانات اللي تطوروا فيها كثير التارجت ثيرابي لسبب هو انه الميلانوما فيها نسبة طفرات فيها كثير عالية. يعني هون مخطط بفرجيك مثلا دراسة لسرطانات مختلفة وأعلى طفرات بنشوفها هي بالميلانوما. الشيء المثير للاهتمام هو انه الطفرات الجينيه اللي بتصير بالميلانوما بتختلف حسب منشأ الميلانوما. فمثلا بالكيوتينوس ميلانوما اللي بتصير بشكل اساسي بسبب التعرض للاشعه الشمسيه والدامج من الاشعه الشمسيه. تقريبا 40 ل 50% من المرضى هدول عندهم BRAF mutation و20% عندهم NRAS mutation. بينما الميلانوما اللي بتنشأ مثلا من mucosal surfaces من الأغشية المخاطية نسبة حدوث البيراف mutation أقل بكتير تقريبا 5% والNRAS 15%. بيزيد فيهم عندهم نسبة حدوث شيء اسمه الكيت mutation 20%. في عندك كمان الكيت mutation بنشوفها كمان بالميلانوما اللي بتصير بالacral surfaces يعني على مناطق الأصابع. واليوفيال ميلانوما الميلانوما اللي بتصير بالقزح هي الطفرات الجينية مختلفة تماما يعني ما بصير عندهم لا BRAF ولا NRAS. فالBRAF inhibitors will not work in these يعني uveal melanoma بس بصير عندهم طفرات بجين اسمه GNA Q GNA 11. من الBRAF mutations من الشغلات اللي بدي ركز عليها هي إنه الBRAF mutation
there are يعني more than like I think 30 ل 40 نوع من انواع الطفرات اللي اكتشفوها بالبيراف. بس الادويه اللي ذكرتها من شوي بشكل اساسي بتشتغل بنوع معين من البيراف ميوتيشن اللي هو بيراف V600. هي الشغله لازم يعني تركز عليها بالفحص. ممكن يعطوك حاله مريض عنده BRAF mutation بس it's not the V600 وهذا المريض يعني لازم ما تستخدم فيه البيراف inhibitors لأنه الحقيقة ممكن يؤدي لتأثيرات أخرى سيئة عند هذا المرضى including قريت مرة حالة من الحالات عند مرضى اللي استخدم فيها وصار انتشرت الميلانوما عندها أكثر. أول فترة كأنه استجابت لفترة كثير قصيرة المريضة، بعدين صار انتشار كثير سريع وبالأخير يعني المريضة توفت نتيجة انتشار الميلانوما بسبب استخدام البيراف inhibitors in a يعني not in the right situation. Again البيراف والميك inhibitors كلهم بيشتغلوا على الشيء اللي اسمه الماب كي pathways وحكينا من شوية عن different mutation اللي بتصير بالdifferent melanoma اللي cutaneous melanoma اللي بتصير في عندهم chronic sun damage. معظم الميوتيشن اللي بنشوفها هي البيراف mutation والNRAS mutation. نادر ما تشوف KIT mutation or حتى GNAQ you don't see it at all. بالacral melanoma mucosal melanoma البيراف mutation ممكن يتواجد بس بنسبة أقل وبنشوف أكثر KIT mutation and no GNAQ or GNA11 mutation. الميلانوما اللي بتصير بالقزحية تقريبا مختلفة تماما molecularly عن هذيك النوعين الأولين. بيصير فيها لا بيراف ولا NRAS ولا KIT بس بشكل كبير بيصير في mutation ب GNAQ GNA11 وحاليا في دراسات عم تصير لتطوير أدوية لمعالجة الحالات هذه بس كلها ب يعني مجال البحث حاليا. أول ما اكتشفوا طبعا البيراف inhibitors أو أول ما طوروا البيراف inhibitors كان أحد أول الأدوية هي الفيمورافينيب. الفيمورافينيب كان استخدم بفيز 3 trials where 675 مريض أخذوا 675 مريض عندهم بيراف V600 mutation ووزعوهم لقسمين. قسم عطول فيمورافينيب 960 ملغ twice daily or عطول chemotherapy dacarbazine DTIC at a dose of 1000 ملغ per meter square كل 3 أسابيع. شافوا إنه المرضى يعني حللوا الحالات بعد 6 شهور، شافوا إنه المرضى اللي أخذوا الفيمورافينيب did much better. تقريبا نسبة survival rate كانت 84% مقارنة مع 64% بالديكاربازين. المرضى اللي استجابوا بالجروب تبع الفيمورافينيب كان عندهم higher response rate تقريبا 48% مقارنة مع 5% بالديكاربازين. side effects اللي شافوها للفيمورافينيب included ألم بالمفاصل، طفح جلدي، تعب، أحيانا يعني الشعر، سقوط الشعر، سرطانات جلدية squamous cell carcinoma، نازيا، دايريا، وتقريبا 40% من المرضى اضطروا إنه ينقصوا الدوز نتيجة side effects. الشيء اللي كثير يعني كان مدهش للباحثين انه بهالدراسه هيدي شافوا انه المرضى لما ببلشوا على الفيمورافينيب انت بيخطر لك انه المريض ما يستجاب بسرعه، بس الحقيقه كان استجابتهم كثير سريعه. فهو المريض بيفرجوك البيت سكان كيف عنده انتقالات
كبيرة بالجسم. بعد تقريبا أسبوعين رجعوا أخذوا البيت سكان مرة ثانية، شافوا تقريبا في يعني complete resolution of the disease. الدراسة هيدي هي اللي أدت لي الابروفل FDA approval of vemurafenib بال 2011. بعد الفيمورافينيب شركات ثانية طورت أدوية ثانية مثل الدبرافينيب والتروماتينيب، وكلهم تقريبا يعني عطوا نفس النتيجة مشابهة جدا للفيمورافينيب. هدول الأدوية كمان approved as a single agent for BRAF mutant melanoma. الابروفل إجا بال 2013. again هون يعني بركز على موضوع البيراف ميوتيشن. إذا استخدمته بمريض ما عنده بيراف wild type i.e. يعني ما عنده أي بيراف mutation, no response at all you would see in those patients. أو بيقول كمان إنه V600 selective BRAF inhibitors may cause harm if given to patients without BRAF V600 mutation. مثل المريضة اللي ذكرتها من شوي، كانت مريضة حامل واضطروا يعملوا لها سي سكشن وعالجوها، بس انتشر عندها الميلانوما بسرعة كبيرة. بعد هون بيشرحوا لك البارادوكسيكال pathway activation. يقول لك انه هدول المرضى لما عم تعمل نوع من الانهبيشن للبيراف اللي عم يصير انه other pathways عم تتفاعل بشكل كثير كبير مثل الميك، هو اللي عم يؤدي لتطور الميلانوما بشكل اسرع واكبر. ونفسها هيدي الحقيقه is included in the resistance، لانه بعد شوي رح نشوف انه هدول المرضى طبعا لا يستجيبوا للابد، فبصير عندهم بعد فتره resistance. ونفس يعني الفكره تبع انه بصير في activation ل other pathways هو اللي عم يؤدي للresistance، واللي ادى بالاخير لانه يفكروا بالمرضى اللي عندهم BRAF V600 mutation to include MEK inhibitors in the treatment. So هون حالة مريض عنده metastatic melanoma، استجابة سريعة، بس الاستجابة ما طولت كثير، بعدين رجع صار recurrence of the disease. والحقيقة أنا هذا الشيء عم شوفه مو بس بمرضى الميلانوما، عم شوفه كمان عندي مثلا حاليا مريضة عندها lung metastatic lung cancer with metastasis to the brain، وحاططها على combination of BRAF and MEK inhibitors because عندها كان الBRAF mutation. كان استجابتها كثير سريعة وجميلة including استجابة بالدماغ يعني، بس للأسف هلا بلشت تطور يعني انتقالات ثانية. resistance to BRAF inhibitors is a real thing. We see it يعني بحالات أخرى كمان. Again explanation إنه شو اللي عم يصير، ليش عم يصير resistance لما you block BRAF by itself، عم يؤدي ل activation of other pathways. وهذا يعني هلا عم يصير في دراسات كثيرة إنه how to overcome BRAF resistance. بس هون رح ركز على موضوع لما شافوا إنه recurrence or resistance to the BRAF inhibitors by itself was quite high. أحد الحلول اللي طلعوا فيها إنه to include the combination of BRAF and MEK inhibitors. وبالفعل لما يعني عملوا هيك شافوا إنه في تحسن بالاستجابة، وإنه duration of response كانت أعلى بالمرضى اللي أخذوا combination of BRAF and MEK inhibitors. هون مثلا يعني two groups of patients، وجروب أخذوا بس BRAF inhibitors versus الجروب الثاني أخذوا combination of BRAF مع MEK inhibitors. فالoverall response rate كان بالcombination group تقريبا 67% مقارنة مع 54%، والduration of response اللي هو الحقيقة more يعني interesting تقريبا doubled بالcombined therapy.
وتقريبا 41% من المرضى اللي أخذوا combined therapy كانوا alive at 12 months with no evidence of progression. بس مثل ما أنك شايف هون تقريبا ال side effects are much higher. تقريبا 71% من المرضى اللي أخذوا combination of these drugs have more side effects. 5% of those كان عندهم grade 3 and 4 side effects. هالدراسة هيدي أدت للapproval of combination drugs of BRAF inhibitors plus MEK inhibitors in patients with metastatic melanoma. So مثل ما شفنا يعني شركات تانية بتطور أدوية تانية وبتبلش بقى بتستخدمها. ف أدوية تانية طلعت in combination including dabrafenib مع trametinib. هاي الدراسة هون عملوها dabrafenib مع trametinib versus vemurafenib by itself. وفي دراسة هون عملوا كمان combination of vemurafenib مع cobimetinib. And again similar to what we saw يعني بالدراسات الأولية استجابة أكبر، فترة الاستجابة أطول، ومرضى بيعيشوا أكثر بس عندهم more side effects. Columbus trial, one of the يعني interesting and important trials في metastatic melanoma اللي بيستخدموا فيها combination of drugs called encorafenib مع البنيميتينib. فأخذوا مجموعة من المرضى عندهم metastatic melanoma either untreated at all أو أخذوا immunotherapy يعني بالسابق، وكلهم هدول طبعا عندهم BRAF V600E or BRAF V600K mutation good performance status. ووزعوا هالمرضى لثلاث جروب. جروب عطوها combination of INCO 450 ملغ daily مع ديني 45 ملغ BID تقريبا 192 مريض. الجروب الثاني عطوهم vemurafenib بشكل يعني by itself 960 ملغ BID. والمجموعة الثالثة عطوهم INCO by itself 300 ملغ daily. الcombination بالpurple color better response rate and better median progression-free survival مقارنة مع الvemurafenib. Again, side effects more بالcombination. الside effects اللي ممكن نشوفها أنا أكثر شيء بشوف الحقيقة ارتفاع الحرارة. المريض أحيانا بيقول لك عنده حرارة like as high as like 101 and 102 يعني تقريبا 39 سنتيغراد. فهدول المرضى لما بتصير عندهم هالحرارة العالية دي لازم الحقيقة توقف الدواء أو تعطيهم prednisone otherwise they can end up بالhospital مثل كأنهم عندهم again shock. It's important to يعني address قصة الحرارة هذه. التأثيرات الجانبية الثانية اللي ممكن نشوفها هي الطفح الجلدي، ارتفاع الإنزيمات الكبدية, retinal pigment epithelial detachment. I've never seen this. ممكن تأثر على القلب، ممكن هدول combination تعمل سرطانات جلدية مختلفة مثل squamous cell carcinoma و other skin issues. بس combination يعني actually had shown a significant يعني responses in addition to durable responses. يعني على بعد 5 سنين المرضى اللي عندهم metastatic melanoma أخذوا هالcombination هذه بالكولومبوس trial تقريبا 34 من هالمرضى كانوا still alive and doing reasonably well on the treatment. من الشغلات اللي أحياناً تساعدك to predict يعني how the patient is going to do على combination هي ال LDH level. فكل ما كان ال LDH level أعلى
كل ما كان يعني predictive of worse prognosis مقارنة مع مثلا المرضى اللي عنده almost like normal LDH. Chances of being alive at 5 years is 34% مقارنة مع المرضى اللي كان عندهم LDH very high was much less 16%. And another يعني prediction they used in that study اللي هو بالإضافة للnormal LDH how many يعني metastases أو how many organs involved with metastasis. كل ما كان الميتاستاسيس أقل طبعا كانت النتيجة راح تكون أحسن. هو هذا الشيء منطقي يعني إنه يكون النتيجة أحسن عن هذا المرضى. Okay, so لحد هلا حكينا عن البيراف inhibitors. حكينا انه المرضى اللي عندهم stage 4 melanoma وعندهم BRAF V600 mutation, you could offer them BRAF inhibitors. However, ممكن تعطيها كمونوثيرابي by itself, وهذا كانت اول يعني ال FDA approval كان ل single يعني drug approval in those settings. بس الافضل والاحسن انه المريض ياخذ combination of BRAF مع MEK inhibitors تؤدي ل responses rate اعلى بكثير. بس المشكله انه side effects راح تكون اكثر بكثير كمان. بس مع هدول المرضى ممكن تشوف durable responses that can last for years. ننتقل للإميونوثيرابي بالميتاستاتيك ميلانوما. مثل ما حكينا السبب الأساسي ليش الإميونوثيرابي بتشتغل بالميلانوما لأنه فيها طفرات جينية كثيرة نتيجة التعرض للأشعة فوق البنفسجية الأشعة الشمسية. فالطريقة اللي بتشتغل فيها الإميونوثيرابي هي إنه بتعزز عمل خلايا T cells against the cancer cells and تقريبا disinhibit anti-tumor response on the T cells. بالadjuvant setting حكينا عن الانترفيرون كان يستخدم بالسابق في الadjuvant setting for stage 3 melanoma. بالميتاستاتيك ميلانوما كان الدرج الوحيد اللي شفنا فيه اي يعني نتيجه او تحسن بريسبونس ريت هو الانترلوكين. بس مثل ما قلت ببدايه المحاضره الانترلوكين مشكلته انه بيعمل تاثيرات جانبيه شديده جدا، منها هي هبوط الضغط، بيأثر على الكبد، على اللونجز، ومعظم هذه الحالات لازم تكون بالاي سي يو. مشان هيك ما كان منتشر او شائع استخدام الانترلوكين باليو اس. بس بالمرضى اللي قدروا ياخذوا الانترلوكين وعندهم كان ميتاستاتيك ميلانوما تقريبا كان في 15% response rate complete response rate، واوت اوف ذوز تقريبا 5 ل 6% كان complete cure. So that's why يعني in spite of the side effects كتير قوية نتيجة الدواء هذا كان له استخداماته بالمرضى اللي عندهم metastatic melanoma and young and healthy otherwise وعندهم رغبة بأنه يعني يشفوا بشكل كامل من الميلانوما. نكرر هون الحكي عن الإبي. الإبي كان من أول الإميونوثيرابي with target something called CTLA4. بالدراسة اللي أدت للأبروفل بال 2011 هي كانت استخدموا الأبي versus a vaccine called GP100. الحقيقة أنا هذا I never used يعني at all. But that's how this study was designed, EP versus GP100. يعني شافوا إنه الإبي of course has a higher response rate. Overall response rate was around 10% versus 1.5%. والoverall survival تقريبا doubled in the EP. طبعا كان في a lot of toxicity. معظمها هي autoimmune. Anything يعني in the autoimmune system can be activated and lead to inflammation in different organs.
The most common one I have to say هي الكولايتس، التهابات الكولون بصير عندهم دايرية كتير كبيرة، وكثير من الأحيان تضطر إنك توقفه وتعالجهم بالبريدنيزون. أحيانا المريض ممكن يرجع على treatments بس a lot of time if they have severe colitis they cannot go back يعني على treatment. Other toxicity بنشوفها بالliver, hepatitis, بالثايرويد and pneumonitis، بس هيك الحقيقة يعني أقل حدوث عن بمرضى الميتاستاتيك ميلانوما. Okay. الدراسة الثانية اللي اجت بعد الابي pembro versus epi، وفي هالدراسة هيدي شافوا إنه المرضى اللي بياخذوا pembro whether Q2 weeks or every 3 weeks الريسبونس ريت كان أعلى من الابي تقريبا 30 ل 35% مقارنة مع 11%. طبعا التأثيرات الجانبية كانت أقل بكتير. Another one that has been studied بميتاستاتيك melanoma هو النيفو versus dacarbazine. النيفو response rate كان 40% مقارنة مع 13%، including some complete remission to the nivo تقريبا 7% مقارنة 1%. Again highlights of the يعني التأثيرات الجانبية للإميونوثيرابي. hypothyroidism أنا عادة دائما يعني باخذ بالإضافة لأنه to check their blood يعني for like CBC, CMP on the liver، وهي كمان we check thyroid hormones as well. ممكن نتيجة الثايرويدايتس اللي بصير عندهم ممكن يصير عنده hypothyroidism or hyperthyroidism. أنا بشوف أكثر hypothyroidism. pneumonitis another يعني side effects again بالمرضى اللي عندهم melanoma ما بنشوفها كثير، بنشوف pneumonitis أكثر بالمرضى اللي عندهم lung cancer, metastatic lung cancer that we use pembro in. Colitis, hepatitis, my experience has been إنه mostly يعني بالmetastatic melanoma بشوف أكثر شيء colitis و hypothyroidism. Pembro when it was compared يعني with the epi it eventually got approval as a single agent in metastatic melanoma. الابروفال كمان اجى للمرضى اللي عندهم progression على الابي او على البيراف inhibitor. بالتشيكميت 067 study هيدي دراسة سلطت الأضواء على إنه طيب إذا يعني الأبي والبيمبرو أو عفوا النيفو بهي الدراسة عندهم تارجت مختلف، ليش ما نعمل لهم combination؟ why don't we use them together to see إنه إذا ممكن الواحد يحصل نتائج أحسن بمعالجة هدول المرضى. فهذه randomized trial phase 3 trial أخذوا مرضى وقسموهم لثلاث مجموعات. مجموعة عطوهم نيفو مع أبي، مجموعة الثانية عطوهم نيفو يعني مع بلاسيبو، والمجموعة الثالثة عطوهم أبي مع بلاسيبو. الجرعة اللي استخدموها بالنيفو هي 1 ملغرام per kilogram، والأبي 3 ملغرام per kilogram every 3 weeks for 4 doses. بعدين يعني هذا المريض بيتابعوا على adjuvant treatment with نيفو 3 ملغرام per kilogram versus مثل ما قلت النيفو versus الأبي. فاللي شافوا إنه المرضى اللي بياخدوا قدروا ياخدوا 4 doses of نيفو مع أبي response rate كان أعلى شيء بهالمجموعة هي تقريبا 60% مقارنة مع النيفو لحاله 44%، والأبي لحاله كان 19% including some complete responses. The median duration of response بهذه الجروب have not been reached، بينما in النيفو it's 31 months وبالأبي لحاله 18 months. It's very يعني noticeable difference لما you combine the two since يعني they target two different areas, they have better responses. Let's see.
versus نيفو versus هيدي الدراسة مرة ثانية. It's just showing يعني the overall or progression-free survival. السايد افكتس مثل ما يعني تتوقع انه يكون السايد افكت اعلى للمرضى اللي اخذوا الكومبينيشن of drugs compared مع single agents especially nivo. الابي كمان still يعني they had some side effects but not as many as the nivo group. فحاليا الكومبينيشن يعني in my practice, patients who have metastatic melanoma, if they have a low burden of disease, يعني ما عندهم انتشارات كثيرة، ما عندهم انتشارات مسببة يعني مشاكل سريرية، أغلب هدول المرضى الحقيقة بعالجهم، خاصة إذا كان مريض كبير بالعمر، بعالجهم ب single agent either pembro or nivo. However, إذا المريض عنده يعني high load of metastatic disease عنده symptoms related to these metastases, I typically use combination of epi and nivo بستخدمهم مع بعض 4 cycles بعدين بتابع على النيفو لحاله، واحيانا I've actually done also epi مع pembro as well. ذكر سريع هون لدواء اسمه T-VAC. I've never used it بس T-VAC approved for intransient melanoma. I think it's some kind of like manufacturing of the herpes virus that has been adjusted in such a way it produced something called CSF. There are a subset of patients اللي عندهم limited disease, intransient disease. They get injected in those areas we see يعني a good response rates. I've never used that one though. Okay. مثل ما بتعرفوا melanoma spreads quite often to the brain. ولما تطورت الادويه هيدي مثل الاميونوثيرابي البيراف انهبيتورز شافوا انه هذه الادويه عندها قدره على دخول الدماغ يعني الجهاز العصبي والوصول الى الانسجه الدماغيه. فاحد الاسئله اللي سئلت انه يا ترى بحاجه انه نعطي اشعه لهالمرضى ولا بيكفي انه يتعالجوا بسيستميك ثيرابي. فهيدي دراسة هون استخدموا الابيلوموماب for patients اللي عندهم brain metastasis وكان versus يعني I think yeah they just used the epi for brain metastasis and they saw that these patients can have a good response rate. pembro نفس الشيء، شافوا انه المرضى اللي ممكن اللي عندهم brain metastasis and they not very symptomatic from their brain metastasis يعني ما عندهم large tumors in the brain ممكن تعطيهم pembro by itself. Okay. And another study similar to the study we looked at يعني but was phase 2 study of epi and nivo in metastatic brain tumors. نفس الشيء يعطون induction nivo 1 milligram per kilogram مع الابي 3 milligram per kilogram times 4 cycles بعدين تابعوا على adjuvant or maintenance treatment with nivo and they continued on the treatment had the disease progression including criteria included measurable metastatic brain tumor اللي يعني ما خضعوا لأي نوع من radiation therapy. The prior cyberknife treatment كانت allowed in some cases and هدول patients كان عندهم يعني it was allowed if they had BRAF inhibitors treatment before. In those asymptomatic patients, there were some complete responses and some partial responses. I think the total response rate was almost like 50%. All right, so, okay, so I think that comes to يعني تقريبا the end of the study. So we're just going to be summarizing what we had learned so far.
المرضى اللي عندهم localized disease stage 1 or 2 المعالجة الأساسية هي جراحة with wide surgical excision with good margins between 0.5 to 2 centimeter depending on the depth of invasion. Sentinel lymph node is offered for patients اللي عندهم high risk meaning more than 1 millimeter or عندهم other risk factor مثل ulceration or high mitotic rate. إذا على sentinel lymph node metastatic disease discovered وقتها ممكن تعمل observation without any complete lymph node dissection. However, إذا البيشنت presented وعنده بالأصل يعني عقد لمفية موجودة بالفحص السريري هدول أكيد لازم تعمل لهم استئصال للعقد اللمفية بشكل كامل. Stage 1 and 2, most of these patients will be observed, no need for any further therapy. However, the patients اللي عندهم metastasis to lymph node stage 3 disease عندهم variety of options. Some of these options include يا اما نيفو يا اما بيمبرو times 1 year or اذا عندهم BRAF inhibitors V600 ممكن ياخذوا combination of dabrafenib مع trametinib. The other options, pegylated interferon, high dose interferon are options, but I don't think anybody are using them, but it's possible to consider them يعني in case other therapies are not available. Metastatic disease كمان luckily هلا صار عندنا options كثير لهالمرضى هدول. ممكن تعطيهم single agent epi or pembro or nivo or ممكن combination of epi and nivo بحالات اللي عندهم high load of disease وعندهم a lot of metastasis and symptomatic from their metastasis. طبعا إذا عندهم BRAF mutation, they have the options of different BRAF inhibitors, including the vemurafenib, the dabrafenib, trametinib, cobimetinib, and as a single agent or in combinations. Oops. Other options include for patients who have in-transit melanoma, the TVEC, high dose interleukin, DTIC or Timidar and clinical trial. Okay, so يعني it's very interesting and يعني nice to see كيف يعني العلوم الطبية عم تتطور على مدى الزمن. لما شفنا ببداية المحاضرة إنه كيف تقريبا ل 1970 ما كان في معالجة معينة للميلانوما، وهلا تقريبا بعد 50 سنة صار في عدة options for patients with metastatic melanoma, and I يعني can attest to that لأنه I had seen patients بالماضي اللي كان options تبعهم لهم كان only يعني هيدا chemotherapy. وهلا كيف في مرضى عندهم metastatic melanoma. I have one particular patient أخذت immunotherapy. She had metastatic disease including mets to the brain وحتى ما عرفتوها وقتها يعني radiation therapy. I think she was on the treatment for like almost a year. بعدين صار عندها a lot of side effects فوقفناها وهلا تقريبا 5 years later she's still alive and well. يعني هذا الشيء ما كان وارد أبدا من 10 سنين إنه المرضى ممكن يعيشوا لفترة طويلة وعندهم metastatic melanoma. بس طبعا الدراسات بعدها مستمرة لأنه مو كل المرضى عم يستجيبوا وفي مرضى بيستجيبوا بعدين بينكسوا مرة ثانية. في ongoing studies looking at how to improve يعني the treatment for such patients. من الشغلات كمان اللي عم تندرس although هلا بال NCCN guidelines الحقيقة أنا شفت يعني they included مرضى مثلا عندهم stage 3 melanoma وعندهم very obvious lymph node metastasis. هدول المرضى if they undergo immediate lymph node dissections they end up with a lot of complications. أحيانا هدول المرضى neoadjuvant therapy with immunotherapy could be offered to them as well.
and that's the end of the lecture. أي سؤال؟ لا دكتورة شكرا كثير لك. نعمل الأسئلة؟ في تمام دكتورة جاهزين. طيب خلي كل واحد ياخذ سؤال إذا ممكن. تمام. السؤال رقم 1 بقراه ولا؟ أي تفضل. 52 years old man with history of surgically resected superficial spreading melanoma of the left arm presents with hemoptysis. Chest CT scan reveals multiple nodules. CAT-guided biopsy is performed and molecular profiling is requested on the tumor material. Detection of the presence of which of the following mutation is required, prescribed, and predicts that the patient will achieve clinical benefit from vemurafenib or dabrafenib. هي البيراف V600E الآي. يا سؤال سهل لأنه ركزت كثير على هذا الموضوع إنه المرضى يعني هون مثلا حطوا لك ب option D which can be يعني probably people will kind of يعني get confused about it BRAF K601E mutation and on المرضى BRAF V600 inhibitors would not work in them, so definitely you would not choose that. Okay, سؤال الثاني. Detection of the presence of which of the following mutations. لا هذا الإجابة. إجابة إيه. Sorry. أي سؤال الثاني. أي سؤال مرة ثانية كان. طيب. 35-year-old woman has a history of 3.4 millimeter ulcerated melanoma of the left shin. She undergo a wide local excision followed by a sentinel lymph node biopsy, which is positive for melanoma in one of two lymph nodes. She then undergoes completion lymph node dissection, which reveals microscopic melanoma deposits in 3 of 15 lymph nodes. Molecular testing of the primary tumor detects the presence of BRAF V600E mutation. The surgery was completed 1 month ago, and she now present for adjuvant therapy recommendations. Which of the following agent is currently not approved by the FDA in the setting? Ipilimumab, nivolumab, pembrolizumab, pegylated interferon, and dabrafenib. I think D. هلا يعني قلنا انه البيجليتد انترفيرون مع انه يعني اوت اوف يعني فاشن بس استاتو احد الاوبشنز للمرضى. هو الاي لانه هو 10 ملغ مو 3. سو هذا بالضبط يعني الدراسه الاوليه اللي استخدموا فيها الابيلوموماب بالادجوفنت سيتنج كانت 10 ملغ per kilogram. هلا اذا 3 ملغ per kilogram بيشتغل that's something يعني can be looked into but لسه ما عندنا approval وخاصة هون عم يقولوا لك FDA يعني approved by the FDA in this setting. So الجواب الصحيح هو ايه تمام. هون بس بدي اعلق هون على هيدي المريضة. طبعا هيدي المريضة اللي انه عندها كانت الميلانوما على الفيس. so أحد الأشياء اللي كتير صعب الحقيقة تحقيق يعني clear surgical margins لهالمرضى. هيدي كانت عندها deep melanoma يعني 3.4 it's T3 يعني disease. تحقيق wide surgical margins but they didn't يعني talk about it that much هون بس قالوا إنه عملت wide local excision. بعدين عملوا هيدي sentinel lymph node biopsy وشافوا واحدة من lymph node involved بس معها she went on and completed
the lymph node dissection وهلا based on the study that we talked about يعني ممكن المريضة هي avoid completely complete lymph node dissection خاصة إنه بالأخير she's going to be receiving adjuvant therapy and then she will be observed very closely. تقرأ الجواب؟ تمام. Ipilimumab, nivolumab, and pembrolizumab, and dabrafenib, trametinib, and pegylated interferon are approved for the treatment of patients with resected stage 3 melanoma. High-dose ipilimumab at 10 milligram per kilogram every 3 weeks for 4 doses, then every 12 weeks for up to 3 years is approved for the adjuvant treatment for patients with stage 3 melanoma, but not low dose, which approved in the metastatic setting. تمام. هلا مثل ما حكينا انه الانترفيرون كمان بده ياخذ هدول الجرعات العاليه بالعنايه المشدده. Yeah. تمام. يعني هي المعالجة تبع الانترفيرون pegylated interferon 6 microgram per kilo per week time 8 then time 5 years. So again it's still يعني on the list of the drugs that you can use بس ما حدا يستخدم الدواء هذا حاليا. But it is still FDA approved. So for the purpose يعني السؤال اللي بيجي على البورد it's still one of the drugs that can be used. Okay, السؤال الثالث. بلش أنا؟ إيه تفضل. تمام. 45-year-old Caucasian woman with a history of stage 3B melanoma is treated initially with adjuvant ipilimumab, but after 4 doses, her treatment is stopped for autoimmune colitis. The colitis resolved with a 2 weeks treatment with corticosteroids, which are weaned off. 6 months later, the patient is found to have metastatic disease or surveillance imaging. She was involvement of the lung, liver, bones, and lymph node. Molecular testing demonstrates that her tumor has an NRAS Q61R mutation. The patient now presents for treatment recommendation. Which of the following approved treatment is most likely to prolong the patient survival? dabrafenib مع التراميتينين, فيمورافينيب, نيفولوماب أو البيمبروليزوماب والدكاربازين. قاعي. So الميوتيشن اللي عندها بجين اسمه NRAS. سي نعطيها بيمبرو. Yeah. So هدول يعني drugs اللي currently we have they specifically work in this يعني mutation that is the BRAF V600. So NRAS mutation, there are drugs that are being developed for that, but حاليا we don't have them يعني in the clinical setting. So الجواب هو سي دي دي سي. سي. يعني سي اور دي الحياة دي كمان ممكن تستخدمه بس most likely to prolong يعني survival هو يعني من ناحية إنه شو دول اللي ممكن يعني يعطيها نتائج أفضل. لا طبعا يعني الissues تبع colitis is going to be a problem in this situations, but you can sometimes يعني re-challenge those patients and sometimes you can يعني get away with administering immunotherapy again. That is يعني what you should try to offer these patients, especially that she doesn't have any targetable mutation. Of course, if يعني she does not wish to go through the experience, then you are left with chemotherapy.
دكتورة بدون ما نشوف نحن البي دي 1 بي دي ال 1 كيف؟ بدون نحن ما نعمل بي دي 1 بي دي ال 1. هيدي الشغلة اللي very important and interesting. يعني none of the studies اللي استخدموا فيها الاميونوثيرابي ب both الميتاستاتيك setting أو بالadjuvant setting يعني they recommended the PD-L1 testing. يعني بكل الأمراض الثانية اللي بنشوفها lung cancer, cervical cancer, etc. كلهم هدول بنعمل PD-L1 testing. السبب الأساسي إنه هيدا فيها الميلانوما has a high mutation burden. Almost always يعني these patients, not almost always, but a lot of responses without need for the PD-L1 testing. في دراسات صارت طلعوا يعني شافوا يعني إنه رجعوا قالوا طب أوكي خلينا نشوف هدول مثلا المرضى اللي عندهم PD-L1 testing positive أكثر من 1%. إذا أعطيناهم immunotherapy are they more likely to respond compare مع المرضى اللي ما عندهم negative؟ لأنه يعني بتعرف أحيانا ممكن يكون عندك high tumor mutational burden ويكون عندك negative PD-L1 وشافوا إنه إيه يعني المرضى اللي عندهم maybe يعني more than 1% PD-L1 positive are يعني more likely to respond than PD-L1 negative. بس مع هالشيء هذيك الجروب still يعني there were responses. فحاليا PD-L1 testing is not required for يعني decision on treatment with immunotherapy for melanoma. Good question. Okay, تقرأ السؤال تقرأ الجواب. تمام. Both pembrolizumab and nivolumab are approved for the first-line treatment of metastatic melanoma patients, and they have both been shown to produce superior progression-free and overall survival compared to chemotherapy. Both of these agents can be given safely in patients who experienced autoimmune toxicitis with superior ipilimumab therapy that have resolved. The patient doesn't have a BRAF V600 mutation, and therefore we should not benefit from either vemurafenib or dabrafenib or plus tramatinib therapy. Dacarbazine has never been shown to improve survival. Great. That's the end of the lecture.